العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. يا رب، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، اجتباه على فترة من الرسل فأدى الأمانة وبلغ الرسالة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها. اللهم يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إنك لا تخلف الميعاد، اجمع بيننا وبين حبيبك المصطفى في أعلى مراتب الجنة، فإنه قد بلغنا عن المعصوم الذي لا معصوم بعده أن المرء يحشر مع من أحب. ألا وإنا نشهدك ونشهد ملائكتك وحملة عرشك وأنبياءك ورسلك وجميع خلقك أنه أحب إلينا من قلوبنا وأنفسنا وأهلينا والناس أجمعين، فاجمعنا به يا حي يا قيوم، وفرج عن أمته عاجلا غير آجل. فلما قسى قلبي وضاقت مذاهبي، جعلت الرجا مني لعفوك سلمه، تعاظمني ذنبي، فلما قرنته بعفوك ربي كان عفوك أعظمه. أوصيكم معاشر المسلمين بتقوى الله عز وجل، وراقبوه مراقبة عبد معروض عليه في يوم يجعل الولدان شيبة. السماء منفطر به كان وعده مفعولا. يقول الحق في محكم التنزيل: ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. معاشر السادة، لا نزال نقف بخضوع وخشوع أمام الكوكبة العظيمة التي أنارت تاريخ العرب. فقبل أصحاب محمد كان تاريخ العرب في ظلام وسواد دامس، حتى جاء المصطفى ففتح الله عز وجل به قلوبا غلفا، وجعل له أصحابا وزراء وسفراء وأمناء على شرعه ودينه، حملوا راية الإيمان والتوحيد ونشروها في أسقاع الأرض حتى دان لهم المشرق والمغرب، ووضعت على أقدامهم كنوز كسرى، وفتحت على أيديهم قلاع الروم. عن أصحاب محمد أحدثكم حيث يجللنا الخضوع والخشوع ونحن نقلب صفحات تاريخهم الناصع. صانع السيوف وصانع الكرامة وصانع التضحية وإمام المجاهدين، أنتم اليوم أمام خباب ابن الأرت من السابقين الأولين الذين تنزل القرآن العظيم
رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسمعوه غضا طريا، ورأوا جبريل ورأوا الملائكة في بدر، وفتح الله على أيديهم. عن الصحابة نتحدث، وخصوصا عن خباب بن الأرت صانع السيوف في الجاهلية وصانع المجد والكرامة والتضحية في الإسلام. لماذا خباب؟ لأن أصواتاً علت في هذا الأسبوع الماضي: أين الله؟ لماذا ينزل البلاء على الشام ومدن سوريا وليس لحلب بواكية وليس للشام بواكية، بينما كان لشرع ابن آلاف الباكين؟ لماذا نفتتن؟ لماذا نمتحن؟ لماذا ينزل البلاء فينا؟ فأين الله؟ لهؤلاء يجيبهم خباب ابن الأرت الذي عاش من الفتنة ما لو أنها جاءتنا على غير طرق الإسناد لجعلناها خلف ظهورنا تكذيبا، لكنك تقرأ قصته في مجاميع التاريخ والسير وصحاح الأسانيد. خباب عبد مملوك لأم أنمار من قريش، وكان حدادا يصنع السيوف، واعتقته أم أنمار ليصير خباب الصانع الأول في مكة يصنع سيوف قريش. بلغه خبر المصطفى صلى الله عليه وسلم، فجاء إليه وسلمه القلب والعقل وشهد شهادة التوحيد، وعاد إلى مصنعه الصغير في مكة، وأصحاب السيوف ينتظرونه. أين كنت يا خباب؟ قال: هل رأيتموه؟ هل سمعتموه؟ هل نظرتم إلى النور يتلألأ من بين ثناياه؟ قالوا: سحره محمد. والحق أن رسول الله قد ولج إلى أعماق قلب خباب، فأخذه من شرك الأصنام إلى توحيد الواحد الأحد سبحانه وتعالى. وبدأت الحلقة الأولى من مسلسل الفتنة والعذاب والجلد. أجل، لقد وقع خباب مع غيره تحت تعذيب قريش، فانهالوا عليه ضربا، ولم يستيقظ خباب إلا والدماء تملأ وجهه الشريف. بل إن أم أنمار هذه كانت تحمي الحديد حتى يصير ملتهبا نارا، فلا تطفئه إلا على رأس خباب رضي الله عنه وأرضاه. صدق إذا شئت أو لا تصدق. خباب يطفئ الحديد المحمى على رأسه، ولا يبرد الحديد المحمى إلا على شحم جلده وجسده. يفتنونه عن دينه. وفي التنزيل: إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. نعم، نحن لا بواكي لنا، لكن لنا الله عز وجل، وكفى بالله وكيلا. خباب لم يكن له بواكيه حيث اشتدت عليه الفتنة ونزل عليه البلاء، لكن ما ينتظر خباب بن الأرت من العز والخير والمجد لم يكن يخطر له على بال أن يقوم أهل الشام بعد 1400 عام ونيف من الزمن لتكون خطبة الجمعة فيهم من سيرته النضرة العطرة رضي الله عز وجل عنه وأرضاه. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يفتنوا أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. قال: يا رسول الله والله إني أحبك. قال: البس للبلاء جلبابا. يا رسول الله إني أحبك. قال: جهز للبلاء جلبابا.
يعني سينزل عليك البلاء. لا تصدق أن تكون في الدنيا بغير فتنة ولا بلاء. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة لما أجل ليبلوكم، يفتتنكم، يمتحنكم، يختبركم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور. وسارت أيام خباب مع غيره من الصحابة تحت التعذيب والجلد والسياط والحديد المحمى، حتى جاء مع بعض أصحابه كما في الصحيح إلى المصطفى بعد أن تصلوا عليه: فداه أبي وأمي صلى الله عليه وسلم. قال وهو متوسد بردة له عند الكعبة، والحديث في البخاري: قلنا يا رسول الله ألا تستنصر لنا؟ يا رسول الله ألا تستنصر لنا؟ قال فجلس المصطفى وقال: يا خباب، إنه كان في من كان قبلكم الرجل يوضع في الحفرة فيوضع المنشار في رأسه إلى أخمص قدميه لا يثنيه ذلك عن دينه شيء. يا خباب، إنه كان في من كان قبلكم الرجل ليمشط بأمشاط الحديد ما دون عظمه ولحمه لا يفتنه ذلك عن دينه شيء. يا خباب، والله ليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخشى إلا الله والذئب على غنمه ولكنكم تستعجلون، ولكنكم تستعجلون. ليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخشى إلا الله والذئب على غنمه ولكنكم تستعجلون. قال العلماء: من منهيات الدعاء أن يستعجل الداعي. قيل: كيف يستعجل الداعي؟ قالوا: يدعو الله ثم يقول: الله لم يستجب لي. قال المصطفى بعد أن تصلوا عليه: لا يزال العبد بخير من دينه ما لم يعجل. قلنا: وكيف يعجل يا رسول الله؟ قال: سألت الله فلم يجبني. هو سيجيبنا وسيكشف الهم عنا، وستمر هذه الأيام الصعبة السود، وسيبدل الله عز وجل العسر يسرا. أما تقرأ في التنزيل: ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. قال ابن عباس: لن يغلب عسر يسرين، لأن أهل اللغة يعرفون أن المعرف واحد، أن المعرف واحد. تقول هذا المسجد فأنت تعني هذا المسجد، إذا عرفته بأل صار معلوما، وإذا قلت هذا مسجد نكر يعني صار أي مسجد يطلق عليه هذا الاسم. والله جعل العسر في القرآن معرف بأل، إن مع العسر يسرا، وجعل اليسر نكرة، وجعل المعرف الثاني اليسرة، وجعل اليسر نكرة، إن مع العسر يسر. لن يغلب عسر يسرين، يسرين. اللهم فرج همنا. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلكم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. لكن الذي لابد أن يعلم على هيئة اليقين أن أم أنمار جلادة خباب. مر المصطفى على خباب وهو في عذابه فقال: اللهم انصر خبابا. أيام قلائل وتصاب هذه الماجنة بمرض اسمه مرض السعار، ولا يجد لها أطباء مكة علاجا إلا الكي بالنار على رأسه.
مكة علاجا إلا النار على رأسها، وكانت تعوي كما تعوي الكلاب. عش ما شئت أيها الجلاد، فسيأتيك يوم تطلب الموت ولا تجده، لأن الله سبحانه وتعالى جعل لنفسه 99 اسما منها أجل الغيور. الغيور يغار على عباده، على أحبابه، على أوليائه. قال يا رسول الله إني أحبك، قال جهز للبلاء جلبابا. أيها السادة، وسار خباب مجاهدا في سبيل الله سبحانه وتعالى مع المصطفى صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم، معلما للقرآن، مؤدبا مربيا. يكفيه من الفخر أنه كان أستاذ القرآن في مكة، أنه كان أستاذ القرآن في مكة، بل وفي المدينة. أما في مكة فكان من بعض طلابه أحد العشرة المبشرين بالجنة، سعيد بن زيد، ختن عمر رضي الله عنهم أجمعين. كان من بعض طلاب خباب وزوجه فاطمة بنت الخطاب. وقصة إسلام عمر مشهورة معلومة. وكان خباب يعلم فاطمة بنت الخطاب وزوجها سعيد بن زيد يعلمهم القرآن في مكة. يوم دخل عمر رضي الله عنه وارضاه كأنه الجبل يريد أن يقتل محمدا صلى الله عليه وسلم، يأخذه الغضب، والناس يعلمون غضب عمر. وخباب اختبأ ببردة في بيت سعيد بن زيد، وقامت له فاطمة في قصة شهيرة. فلما قال دلوني على محمد خرج خباب يقول يا عمر أبشر، فالله إني سمعت رسول الله يقول اللهم أعز الإسلام بأحب العمرين إليك، عمرو بن هشام أبو الحكم أو عمر بن الخطاب. وكان الله عز وجل قد استجاب للمصطفى بأن أعز الإسلام بعمر، أعز الإسلام بعمر. وسيظل في هذه الأمة عمر حتى يرث الله الأرض من عليها، سواء طالت الفتنة أم قصرت. أجل يقول ابن مسعود رضي الله عز وجل عنه وأرضاه ما أشكلت علينا آية من كتاب الله إلا عدنا فيها إلى خباب. وعبد الله بن مسعود من العلم والقرآن والإقراء ما تعلمون، كان أستاذا للقرآن العظيم، كان أستاذا للتضحية والفداء والصبر، وكان أستاذا في الجهاد رضي الله عز وجل عنه وأرضاه. يقول والله لقد رأيتني مع رسول الله في الجهاد وما معي درهم ولا دينار. ثم ينظر إلى بيته في الكوفة ويقول واليوم في تابوتي هذا 40,000 من الدراهم والدنانير، والله ما شددت عليها خيطا ولا منعتها عن سائل. أجل خباب عاش فقيرا مع المصطفى. وفيه نزل قوله تعالى ولا تطرد الذين الآيات الذين يطلبون الإيمان والمجالسة للمصطفى صلى الله عليه وسلم. وفيه نزل قوله واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم. أيها المسلمون، أقول هذا لنصبر أنفسنا وإياكم، ولنعلم أن هذه الأيام لابد أن تمر وتمضي، وأن الليل لا يمكن أن يطول، وأن النهار والصبح قريب. ألا إن موعدهم الصبح، أليس الصبح بقريب؟ فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها. أجل إن الصبح لقريب. وإن الذي جلد خباب في مكة المكرمة ألقي في القريب في بدر جيفا منتنة يشتمون ويلعنون إلى أن يرث الله الأرض من عليه. خباب رضي الله عز وجل عنه وارضاه هو اليوم أستاذنا في الصبر، أستاذنا في الملحنة، أستاذنا في أيام الفتن الصعبة. بادروا إلى الأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مسلما ويمسي كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا قليل. ألا وإنها أيامنا. اللهم
اصرفها عنا عاجلا غير آجل. وكما أريت خباب نصرة دينك فأرنا اللهم فرجك فينا عاجلا غير آجل. وأنت الذي إذا أردت أمرا أن تقول له كن فيكون. خابت الظنون إلا بك، وانقطع الرجاء إلا منك، وعز النصير إلا من جلالك، وضل الاعتماد إلا عليك. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد، يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. أجل معاشر المسلمين، عاش صانع السيوف، صانع الكرامة، صانع الفداء، صانع التضحية، صانع الإيمان، خباب ابن الأرت. عاش مجاهدا فقيرا في سبيل الله عز وجل، فلما حضرته الوفاة في الكوفة اجتمع إليه أصحابه يقولون أبشر يا أبا عبد الله، أبشر يا أبا عبد الله، فغدا تلقى الأحبة من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. لكن خباب كان على عكس بلال بن رباح، يوم قال غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه. أما بلال فحمله حسن الظن بربه أن يلقى أبا بكر وأن يلقى من سبقه من أصحاب رسول الله في الجنة. أما خباب فلما قيل له هذا بكى حتى أخضل الدمع لحيته. قالوا ما لك يا أبا عبد الله؟ قال والله ما أبكي جزعا على الدنيا ولا خوفا من الموت، ولكنكم ذكرتموني أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم ماتوا من الدنيا ولم تعجل لهم طيباتهم ولم تشبع بطونهم من خبز الشعير، وفي بيت خباب 40,000 من الدراهم، وأخشى أن تكون عجلت لنا طيباتنا في الحياة الدنيا. ثم بكى وأبكى عواده، ثم بكى وأبكى عواده رضي الله عنه وأرضاه. ثم نظر إلى كفنه وكان قد جهز كفن لخباب وبكى. ما يبكيك؟ قال خباب بن الأرت عبد أم أنمار يكفن بهذه الأكفان، وإني والله رأيت حمزة عم رسول الله صلى الله عليه وسلم يكفن في أحد بعباءة ملحاء، إذا غطت رأسه تكشفت قدماه، وإذا غطت قدميه تكشف رأسه. اللهم ارض عن خباب. ثم أسلم خباب رضي الله عنه الروح إلى باريها طاهرا مجاهدا. ومرت الأيام ليمر سيد الدنيا بعد الخلفاء والمصطفى علي رضي الله عز وجل عنه وارضاه. لم يكن على الأرض وعلي حي خليفة فيها أحب إلى الله من علي ابن أبي طالب. قال مرة ورأى قبورا في الكوفة قال قبر من هذا؟ قالوا هذا قبر خباب، فبكى علي حتى أخضل الدمع لحيته. ثم قال رحم الله خباب، أسلم راغبا وهاجر راغبا وعاش مجاهدا. اللهم ارض عن خباب، اللهم ارض عن خباب وأصحاب رسول الله أجمعين، واجمعنا بهم في أعلى مستقر رحمتك وأنت راض عنا أجمعين. اللهم فرجا قريبا محفوفا بألطافك وأنت أكرم الأكرمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، أشكره وهو الذي وعد المزيد لمن شكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله خير الخلق والبشر. اعلموا عباد الله أن الله أمركم بأمر عميم بدأ به بنفسه وثنى بملائكة قدسه، فقال ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء السادة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة والقرابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين.
وارض عنا معهم برضوانك واشملنا بعفوك وإحسانك يا واهب الإنسان أسباب الهدى، يا من بحمد العالمين تفرد، أنت الذي ما خاب عندك سائل، أيكون بابك دون سؤلي مقصدا؟ هيهات تنساني وإن أكن ناسيا أو أن تظن وقد أتيتك مجهدا، سؤلي وذاتك واحد فبحقها لو لحظة دعني أشاهد أحمدا. اللهم اجمعنا بحبيبك المصطفى في أعلى مراتب الجنة، وكحل عيوننا برؤية حبيبك المصطفى فيها، وكحل عيوننا برؤية خباب وبلال وسلمان والحسنين، واجعلنا ممن أحبوهم في الدنيا فاجتمعوا بهم في أعلى مراتب الجنة. اللهم إن حبيبك المصطفى أخبرنا أن الرجل يحب القوم ولما تلحق بهم أعماله، وإنا منهم لم تلحق بهم أعمالنا، لكن حبنا مطيتنا إلى الوصول إليهم، فاجمعنا بهم وأنت راض عنا يا حي يا قيوم. واعلموا أن ضيوفنا لا زالوا يجمعون إلى جامع إبراهيم الخليل، فمدوا لهم يد العون وأجزلوا لهم العطاء، واعلموا أننا في ساعة الإجابة التي لا يوافقها عبد يسأل الله لدنياه وأخراه إلا أجابه الله لما سأل وأعطاه ما رغب. ألا فعقدوا التوبة معاشر المسلمين، عل الله عز وجل بصدق توبتك أن يفرج عنا ما نزل بنا وأن يكشف عنا ما حل بنا. اللهم يا من يرى مكاننا ويسمع دعاءنا ولا يخفى عليه شيء من أمرنا، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا كاشف المهمات، يا ساتر العورات، يا مقيل العثرات، يا مغيث اللهفات، يا من حسنت به الظنون، يا من يرى مكاننا ويسمع دعاءنا ولا يخفى عليه شيء من أمرنا، أسألك بحق أسمائك الحسنى إليك وأحبها بين يديك الاسم العظيم والأعظم الذي حجبته عن خلقك واستأثرت به بعضهم إلا أجبتنا في هذه الساعة لما سألناك وأعطيتنا فيها فوق ما رغبنا إليك به يا حي يا قيوم. اللهم يا فارج الهم فرج همنا، اللهم نفس كربنا، اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، اللهم لا تؤدبنا بذنوبنا ولا تجلدنا بسياطنا وأنت أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجع عندنا من أعمالنا، نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم رد علينا أمننا، اللهم رد علينا أمننا، واحقن في الشام دماءنا وكف أيدي الظالمين عنا، واجعلنا في حرزك وحصنك، واجعلنا في حرزك وحصنك، واجعلنا في حرزك وحصنك، وحصنا بكلماتك التامة حتى لا تصل إلينا أيدي الظالمين ولا عيون الحاسدين ولا سحر الساحرين ولا مكر الماكرين ولا خبث الخبيثين. اللهم يا حي يا قيوم، أقسمت عليك بأحب أسمائك الحسنى إليك ألا تخرج واحدا من عبادك هؤلاء من بيتك العامر هذا إلا بذنب مغفور وعمل مبرور وسعي مشكور وتجارة لن تبور. يا الله يا الله يا الله. اللهم إنا سألناك راغبين، اللهم إنا سألناك تائبين، اللهم إنا سألناك منيبين. اللهم كفر عنا سيئاتنا وارفع في الجنة درجاتنا، وآمن اللهم في الدارين عوراتنا، آمن روعاتنا واستر عوراتنا وأكرمنا بما أكرمت به عبادك الصالحين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اجعلنا لهم وبهم بارين، اللهم اجمعنا بهم في أعلى درجات الجنة وأنت راض عنهم وعنا أجمعين، وأخواننا والذين سبقونا إلى دار البقاء من عبادك المؤمنين. اللهم وصل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر
يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم والله يعلم ما تصنعون.